Bon، السلام عليكم، مرحبا بكم. كما وعدناكم toujours جديد بربي ان شاء الله. Donc جبنا لكم هذا الفخار الجزائري، منتوج جزائري 100%، كما راكم تشوفوا bien fini. خدمنا منه في شعبان، والله غير منه ما شاء الله. مادام بيتية في الماء، ديري فيه بليون ماء، باسينه ماء، كما تحبيه، خليه يبات ومن بعد تجبديه، حطيه خليه ينشف. Après كي ينشف ديريه فوق النار، ديري فيه نص كاس حليب، خليه يفيض bien وخدمي عادي بصحتك. ولا في تكبدي تفرفر ويخلق كما كان الاخر، عرفي بلي c'est bon، راه يغلي، راه bien، بصحتك. هذا كبير، le prix تاعو مازال ما درناهش. موديل تاع طياب عادي. كاين هادو الصغار يدخلوا لل four، ديروا فيهم هكا صوالح كيما نقولوا mini gratin ولا كيما تحبوا نتوما، صوالح les salés les sucrés في ال four. كذلك دخلنا هذا الطاجين حشيوه، كما تشوفوا طاجين مغربي، موديل شباب تاع طياب تاع كوشه. Le prix تاعو ما يكونش ما يفوتش 150 mille، والله اعلم. بعناه من قبل، موديل شباب بزاف، demandé بزاف تاع طياب هكا طاجين، الله الله. كذلك دخلنا هذا le modèle الصغار تاع كوشة، toujours modèle شابين بزاف. دخلنا هذا الطاجين، هذا الكبير وهذا ال moyen تاعو، المتوسط تاعو، طاجين toujours تاع طياب، موديل شباب simple bien fini. دخلنا كذلك هذا le modèle كما كنتم تشوفوا في la couleur العسليه هذه fini. كذلك دخلونا هذو des bols à soupe شابين، des modèles شابين، les prix تاعهم مفين شباب بزاف، راهم partout هادو، mais ان شاء الله نقصو كاع فيهم. دخلنا هذا الطاجين كذلك ال moyen تاعو تاع الطياب، فكذلك تستخدم في الكوشة الداخل وفوق النار les deux. دخلونا هادو les bols عسلية كما كنتم تشوفوا فيهم، des modèles شابين simples. ودخلنا هذا الطاجين تاع الطياب كما كنتم تشوفوا فيه، فخار موديل منتوج جزائري، كسبه ذوق الرفيع، هما موديل شباب والله اعلم، حنا خدمناه من قبل، صدق وربي يعلم. دخلنا هذو les bols à soupe كيما شفتوهم. دخلونا هادو طاجين حشيوات صغار ما شاء الله شابين، هكا شوية كاوكاو، شوية لوز، شوية حميص، كيما تحبوا نتوما ديروا فيهم حاجة صغيره، شابين مطبوعين، ما نديرهم des garnitures décoration. جا عندك une dame or ولا souvenir تدي معاها بتفكرك، هذا شباب. كذلك les bols شفتوهم هادو. دخلونا هادو les bols جايين بالطبع مطبوعين، même كبار même صغار même moyens، اللي ما يكونسوموش بزاف، des modèles شابين بزاف كما راكم تشوفوا فيهم. Le prix تاعهم مازال ما بانش، mais les prix على بالي ناقصين باذن الله. كذلك دخلنا ذاك الطاجين تاع البغرير، تاع ديرو فيه مسمن، ديرو فيه المشوط، حتى تشوطوها فيه، طيبوها فيه، موديل شباب كسبه. كذلك دخلتنا هذه قدره تاع الطيابه تاع soupe، شوربة soupe، موديل شباب، دخلتنا في ال marron هكا، ودخلتنا في هذه la couleur عسلية، موديل شباب بزاف، موديل روعه شباب ما شاء الله، مرحبا بكم. و des bols هكا simples. كذلك دخلنا هذا الموديل قدره عائلة كبيرة، موديل مو كبير مو صغير، روعه شباب بزاف. دخلنا طاجين هكا عائلة صغيرة هكا، nouveaux mariés، الزوج والزوجة فقط، ولا ديروا الحميص، موديل شباب بزاف، موديل شباب، مرحبا بكم. كذلك طاجين تاع مشوط، عندنا هذا le modèle كما تشوفوا فيه، ديروا فيه مغيز هكا صباح، راه البرد، حاجة سخونة، موديل شباب كذلك و fini ما شاء الله. دخلونا كذلك طاجين هكا تاع بغرير كما راكم تشوفوا فيهم، موديل دايرين 60600 دينار، موديل شباب بزاف. كذلك هذو les modèles كما راكم تشوفوا ديال les gammes راهم ناقصين، mais بربي ان شاء الله دي la semaine درنا لكم la demande عليهم، دي la gamme bleu gauloise راهي داخله كاع la gamme complète، bol creuse، plat صغير، plat كبير، la soupière، طاجين حشيوه كبير، moyen، la gamme complète باذن الله راهي داخله هذه la semaine تاع تونس ما شاء الله، روعه هذا الموديل. دروك هذا واش بقى لنا فيها كما راكم تشوفوا وري لهم. كذلك هذا ال gris كذلك كمل لنا، بقات فيه حاجة قليله، même هذا العسل كمل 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 كما نقولوا définitif، ما بقاش، mais بربي ان شاء الله رايحين يدخلوا des modèles شابين مع les prix شابين باذن الله هذه la semaine. Même هذه la série noire كملت سنة كما راكم تشوفوا فيها، بقاتنا فيها quelques pièces هكا. La soupière كما راكم تشوفوا تاع la soupe modèle بقات حاجة قليله، même هذه العسليه بقاتنا حبه سليه، كسكاس وحده تاع 30 mille، la soupière كذلك صوالحهم كاينين صوالح خفاف، mais باذن الله هذه la semaine راهي داخله سلعه ما شاء الله. نقول لكم السلام عليكم الى فيديو اخر مازال جديد ان شاء الله. اليوم رايحين نخليكم ترقدوا اطلاقا.